de Safi. C'est la troisième ديال المحطة في الثالثة ديال لا tournée ستارت اب ماروك ديال لا tournée ستارت اب ويكاند ماروك اللي كتنظمها ستارت اب ماروك. وفيت هاد لا tournée الهدف منها هو لينيسياسيون ديال الشباب على لين ستارت اب وعلى كيفاش يدوز شنو هما المرحلة اللي كتجي من مور الفكرة باش يتعلموا كيفاش يكاناليزيو ديك المجهودات ديالهم وكيفاش يدوزوا من الفكرة إلى التحقيق ديالها. كما قلنا ستارت اب ماروك كتنظم واحد القافله اللي هذه هي المحطه الثالثه ديالها، وهذه هي اول مره كتنظم ستارت اب اللي كانت في اسفي في لينسا ديال اسفي. كيف ما كاين الفوق كاينين 15 ديال لي زيكيب بارتيسيبون، وكل ايكيب عندها واحد لو بروجي كي ايتي سيليكسيوني بارمي 50 بيتش دازو 15 جمعوا لي زيكيب ودابا خدامين غادي يخدموا اكثر من 50 ساعه على متتاليه على هذيك الفكره ديالهم باش يحاولوا يصوبوا ان بيزنس موديل يعني بيان فيسلي اللي يقدروا يكملوا به. Et cela suite à 3 jours de travail acharné. Nous devons remplir un business model que nous allons vivre après, sur lequel nous serons évalués. Et en fait, c'est assez précis parce que ça nous permet de réellement travailler sur le terrain et de voir à quoi ça ressemble en pratique et non pas qu'en théorie la création d'une vraie start-up. كنشوف بان كاين واحد شويه ديال التطور بارابور بصفتي انا مشارك من اوائل المشاركين في ستارت اب ويكاند اديسيون ديال 2011 دار البيضاء. كيبان لي بان هناك واحد التطور من ناحيه ديال المشاركه، يعني هنا الا بقيت عاقل كنا بين 70 80 واحد، دابا كاين تبارك الله كاين اكثر، وكاين هناك واحد التنوع ديال لي بروجي وحتى تطور الطريقه ديال بريزونطاسيون بروجي. يمكن هذا عامل كيبان ان المسابقه كتاخذ بزاف بدات تاخذ ديك لا ماتوريتي ديالها مع السنوات، مع ليديسيون اللي دازو سواء في مدن اخرين ولا ليديسيون ديال اسفي. كنتمنى ان شاء الله ان تكون هذه بادره اللي تكون واحد نهوض بقطاع ديال المقاولات وانشاء الشركات هنا في المنطقه ديال عبده اللي كتبان لي يمكن فيها طاقات مزيانه، ونتمنى ان شاء الله نحضر في دوش ليزيسيون ديال ستارت اب ويكاند اسفي. وشكرا. Être non-voyant nécessite une utilisation intensive du système de transport public de la ville. Pour cela,
Notre projet sera une application basée sur des lunettes qui sont attachées par des écouteurs. Par exemple, on peut trouver facilement le café le plus populaire dans un rayon de 200 mètres. Ainsi, ces lunettes sont intégrées par une caméra qui permet de détecter les obstacles. Ainsi, par exemple, si je veux lire un menu d'un restaurant ou un formulaire de gouvernement, il suffit que la caméra va détecter l'image qui sera traduite à un texte et une voix. Cela est extrêmement utile pour les non-voyants pour faciliter la tâche quotidienne pour ces non-voyants.